السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد مهنا من قناة ميدو كاتس. رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا الفيديو هذا أنا سويته عشان الناس اللي بيسألوني ليش البسس بتخاف من القصف، أو إيش نعمل لما البسة تخاف من القصف. في بسس بطلت تاكل بسبب الصوت، في بسس صارت تخاف تطلع على الرمل، تخاف تروح على الحمام، تفن في مكانها. فهذا كله إشي طبيعي. اول حاجه بدكم تعرفوها يا جماعه الخير انه البسه بتسمع، حاسه السمع عندها اضعاف البني ادم. فاهمين علي كيف؟ بدك تفهم انه البسه بتسمع اكثر من البني ادم بكثير، يعني عندها حاسه السمع اقوى من حاسه السمع عند الانسان بكثير. فإشي طبيعي انه الصوت اللي احنا بنسمعه، احنا اصلا الانسان اللي حاسه السمع عنده مش قويه كثير، بتكون يعني الصوت بيأثر عليك كثير، او انت بتخاف من الصوت او إشي، فما بالك البس اللي بيسمع اضعافك. فبس كل الفكرة انه الحيوانات هذه اللي هي القططيات بتخاف من الصوت العالي، ويعني اهدى. الحيوانات هذه بتخاف من الصوت العالي وبتخضع للصوت العالي. يعني ممكن يلبس، سامعين صوت القصف؟ طبعا احنا يا جماعة الحلقة في حرب، والوضع عندنا في غزة جدا جدا زبالة، او جدا يعني صعب، وان شاء الله يا رب الله يسلمنا. بس كل الفكرة انه البسس هاي الحيوانات اللي هي الخطاطيات بتعتبر انه الصوت العالي عقاب. يعني ممكن انت لو بدك تضربها ولا تسمعها صوت عالي بتخاف من الصوت العالي اكتر من الضرب. وبس يعني كل الفكرة انه البسس اشي طبيعي انهم بخافوا من الصوت العالي. ممكن البسة تخاف تطلع على الحمام فتوسخ في مكان تاني غير مكانها. وبس يعني انت حاول في هذه الفترة انك تخلي الرمل قريب منها، من المكان اللي انت فيه، عشان ما تخش في احداث وما تخش في مشاكل كبيرة. وطبعا احنا مهما يكون الظروف لازم نهتم في بساسنا، حتى في الحرب، حتى في اي اشي. هينا احنا قاعدين نهتم فيهم، نطعميهم، ناكلهم، نشربهم، وبنعالج المريض منهم. وبس يعني تحياتنا لكم جميعا. بتمنى الفيديو يعجبكم، وبتمنى تدعوا لغزة ولأهل غزة، لأنه إحنا في أمس الحاجة لدعائكم. ويعطيكم ألف عافية، وشكرا لكل الناس اللي بيحضروا الفيديوهات وبتابعونا. تحياتنا لكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله.